السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي في جمهورية مصر العربية. أحييكم، وإن شاء الله نحل النهاردة مع بعض كتاب الامتحان على أسئلة الدرس الأول منطق، وهو معنى التفكير وأهميته. تمام، يلا بينا عشان ما نضيعش الوقت. كتاب الامتحان طبعا النسخة الإلكترونية، لأن كتاب الامتحان طبعا ما انطبعش أو ما نزلش مطبوع يعني. السؤال الأول بيقول لي طبعا أسئلة كتاب المدرسة بتبقى قبلها رسمة الكتاب، يعني معناه إن ده سؤال كتاب المدرسة. تمام، بالإضافة طبعا للأسئلة الخاصة بكتاب الامتحان نفسه. السؤال الأول بيقول لي: أشار الدكتور محمد مهران إلى أن المنطق علما يعلمنا المبادئ التي يقوم عليها الاستدلال. يصف القول السابق المنطق من حيث إيه؟ طبعا ده التعريف الاصطلاحي للمنطق يا أولاد، ده المعنى الاصطلاحي للمنطق، معنى المنطق كمصطلح علمي اللي هو بيحط لي المبادئ اللي بيقوم عليها الاستدلال. المنطق هو علم الاستدلال. برضو ده السؤال كتاب المدرسة: حصل الأديب العالمي نجيب محفوظ على جائزة نوبل في مجال الأدب والقصص الروائية، وذلك لبراعته في انتقاء كلماته. انتقاء كلماته يعني اختيار الألفاظ بدقة. كلمات يعني الألفاظ، اللغة يعني. القول المأثور: إذا كان الشغف يقودك. الشغف يعني الحب، العواطف، المشاعر. فدع المنطق يمسك اللجام لتفادي الخطأ. اللجام اللي هي الدفة يعني، أو الإيه، الدريكسيون بتاع العربية زي ما احنا بنقول كده، الدريكسيون اللي بيتحكم، بيعمل كنترول، اللي بيوجهني. تمام، يبقى خلي المنطق هو اللي يوجهك مش العاطفة. يبقى هذه دعوة للتمسك بالتحرر منين؟ من العاطفة. من أقوال الدكتور إبراهيم الفقي: عندما تبنى الأحاسيس، الأحاسيس المشاعر، تمام كده، على منطق معين يكون القرار أفضل. لكن لو أتت الأحاسيس في المقدمة فهنا تكون الخطورة. الأحاسيس اللي هي العاطفة، يبقى هنا بيدعونا إلى التحرر من تأثير العاطفة والإيه والشائعات. يقول محمد بن راشد: الإنسان أمامه خياران، إما أن يكون تابع مقلد أو مبادر، ياخذ هو المبادرة والقرار، ونحن نرغب في أن نكون مبادرين ومتقدمين. هنا بيكلمني عن اتنين من أهمية الإيه دراسة المنطق: إن أنا أمارس الاتجاه النقدي، أخذ قراري من دماغي وأحلل كل الأفكار، ما أقبلش أي فكرة من غير ما أحللها وأعرضها على عقلي، وفي نفس الوقت أتحرر من الاستهواء والشائعات، مش أي حد يقول لي أي حاجة أصدقها. يبقى ممارسة الاتجاه النقدي والتحرر من الشائعات. علم المنطق يقوم على إخضاع الفكرة للتحقق والتقصي، يعني التحليل، وجمع الأدلة والشواهد بموضوعية، والوقوف على مدى صحتها، ومن ثم إصدار الحكم بقبولها أو عدم قبولها. القبول أو عدم القبول بناء على الأدلة والتحليل، يبقى ده اسمه النقد، بنسميه في المنطق النقد. خلاص كده، النقد ان انا احلل الفكره واشوف الادله الرافضه او المؤيده، يبقى ده اسمه النقد. خلاص، يبقى تنميه الاتجاه الايه، تنميه الاتجاه النقدي. خلاص يا جماعه، يبقى هنا بيكلمني عن النقد. تمام. طيب، إن المنطق يعد حضور ذهني دائم وباعث قوي للتبصر في ماهية الأمور، حيث يقوم الفرد بالتحليل العقلي السليم والتقييم. التحليل والتقييم، يبقى ده النقد يا جماعة، القدرة على التحليل والتقويم والنقد. خدناها احنا حتى في أهمية التفكير. لو تفتكروا في الفلسفة خدنا في أهمية التفكير إن هو بيعلمني القدرة على التحليل والتقويم والنقد. يبقى إذا بيكلمني عن تنمية الروح الإيه النقدية، ان انا احلل كل حاجة بالادلة والبراهين وبعدين ارفضها او اقبلها. الكلام منه الظاهر والباطن، فالظاهر هو التكلم والباطن هو ادراك المعقولات اللي هي الحقائق يعني. تصف العبارة المفهوم الذي يتمثل فيه. هنا يا اولاد لو احنا مش عارفين نجاوب هنستبعد، نشتغل بالاستبعاد. يعني انا بقول لي دراسة قواعد التفكير الصحيح، تمام، بيكلمني هنا عن علم، تعريف علم المنطق اهو. استنتاج المبادئ العقلية العامة، الله، طب ما ده برضه تعريف علم المنطق. الانتقال من المقدمات الى النتائج، ده الاستدلال اللي هو موضوع علم المنطق. يبقى الثلاثة دول زي بعض، الثلاثة دول نفس الايه الفكرة او نفس الايه الغرض، يبقى الثلاثة مستبعدين. يبقى معانا الاجابة دي اللي هي الايماءات المعبرة عن الفكر. يعني عايز يقول اللغة بترمز للفكر، هو بيتكلم عن الكلام يعني اللغة. يبقى هنا بيقول لي اللغة الإيماءات يعني اللغة، تمام كده، أو الرموز والإشارات بتاعت اللغة هي المعبرة عن الإيه الفكر أو التفكير. العلم الذي يميز بين الأحكام والعمليات الذهنية الصحيحة والأحكام والعمليات الذهنية الفاسدة. يبقى عندي الصحيح والفاسد، الأدلة السليمة والأدلة الفاسدة. تمام، خلاص كده. مين اللي بيميز بده؟ مفهوم المنطق. طيب تعالوا لو احنا مش عارفين نختار هنعمل ايه؟ هنستبعد برضو. لو احنا بصينا كده المنطق لغويا، وحط ضمه تحت الايه فوق اللام، معلش محدش يقول لي لغويا، لغويا. خلاص،
والمنطق قاموسيا او المعنى المنطق القاموسي او المعنى القاموسي ده برضو نفسه هو المعنى اللغوي. ما هو القاموس ده بتاع ايه؟ القاموس ده خاص باللغه. يبقى اللغه والقاموس حاجه واحده. المعاجم، المنطق المعجمي برضو حاجه واحده. يبقى القاموس والمعجم واللغه هي نفس الحاجه. تمام. وكمان ضيفوا عليها الاشتقاق او التعريف الاشتقاقي، هو برضو التعريف اللغوي. يبقى ما عادش عندنا غير المنطق الايه؟ اصطلاحا، التعريف الاصطلاحي. يبقى ده المفهوم المنطق اصطلاحا، لان الثلاثه دول نفس المعنى. المعجمي اللي هو الكشف في المعاجم، او المعنى اللي في المعجم هو اللي في القاموس، هو اللي بيساوي المعنى اللغوي. تمام. طيب، يقول فرانسيس بيكون، وكمان ضيفوا عليه الاشتقاقي، ضيفوا الاشتقاقي، المعنى الاشتقاقي يعني اللغوي برضه. يقول فرانسيس بيكون: من يبدأ بقناعات يصل إلى شكوك، ومن يبدأ بشكوك سيصل إلى القناعات. يبقى ابدأ انك تشك في كل حاجة وتحللها الأول قبل ما تصدقها. ده اسمه ايه؟ اسمه تنمية الاتجاه النقدي، تنمية الاتجاه النقدي. ودايما النقد يا أولاد مرتبط عندنا بالشك. دايما الشك، المهاره دي مرتبطه بدي، يعني مهاره الشك مرتبطه بمهاره النقد، لان كل حاجه انا بحللها وبشك فيها باعتبار انها ممكن تبقى غلط. طيب، توصل الحسن بن الهيثم باستخدام التجربه. حسن بن الهيثم ده عالم وبيستخدم التجارب. يبقى على طول يا اولاد تنميه الروح الايه؟ العلميه. يبقى يساعد في تنميه الروح العلميه. علم المنطق ليس مصدرا للافكار، وانما هو الكاشف عن الصحيح من الافكار والفاسد منها. الصحيح والفاسد، يعني الادله السليمه والادله الفاسده، الادله غير الايه؟ غير السليمه. المنطق يستخدم قضايا من نوع تقريري يعتمد على العقل في اقامه البراهين وليس الوجدان، مش بيعتمد على الوجدان او العواطف. يبقى بيدعونا للتخلص منين؟ من العاطفه، يحررنا من التاثير السلبي للعاطفه. الوجدان يعني العواطف والمشاعر والاحاسيس. المنطق يساعد في تاليف الجمل بصوره صحيحه، فهو آلة لأنه لا يدرس لذاته، بل لغاية ومقدمة لعصمة اللسان عن الخطأ. يبقى يبرهن على تنميه او اهميه المنطق في ايه؟ بيكلمني هنا عن ايه؟ تاليف الجمل. الجمل يعني اللغه. تمام. وهيعصم اللسان ده بيتكلم، يبقى بيتكلم عن اللغه او الكلام. يبقى هنا اختيار المفردات اللغويه بايه؟ بدقه. يساعدنا علم المنطق على الا نسلم الا بما نقتنع من خلال حجج عقليه واضحه وبراهين دامغه، يعني مقنعه غير قابله للشك او التشكيك. طب احنا هنجيب الحجج والادله والبراهين من خلال ايه؟ تحليل الموضوع. تمام. ونقتنع بيه بالادله والبراهين. يبقى احنا بنعمل ايه؟ بننتقد. تمام. بنمارس عمليه النقد. يبقى الاتجاه تنميه الاتجاه الايه؟ النقدي. طالما في ادله وبراهين وحجج عقليه يبقى تنميه الاتجاه النقدي. خلاص كده. وكمان وما تنسوش كمان اهو، زي ما قلت لكم، مهاره الشك مرتبطه بمهاره الايه؟ بمهاره النقد. دايما كده اربطوا الشك بالنقد. طيب، برع البيروني. طبعا البيروني ده اللي هو ابو الريحان البيروني، عالم الفلك العربي الشهير ابو الريحان البيروني. برع في التوصل الى حقائق فلكيه كثيره، حيث ساعدته دراسه المنطق على استخدام المبادئ والقواعد الصحيحه للوصول الى كل جديد. طبعا بنقول ده عالم، يبقى على طول ينمي الايه؟ الروح العلميه لدى الايه؟ لدى الفرد. خلاص كده. طيب، اسئله المقال برضو ده السؤال كتاب المدرسه اهو. يقول ارسطو: علامه العقل السليم هو قدرته على تداول الفكره دون قبولها. يبقى هنتداول الفكره يعني هنحللها الاول قبل ما نقبلها او بنرفضها. تمام. يبقى ده اهميه ايه؟ المنطق في ايه؟ في انه ايه؟ بيعلمني الاتجاه النقدي. يبقى تنميه الاتجاه الايه؟ النقدي، تنميه الاتجاه النقدي. طب هنكتب شويه عنها، هنقول ايه؟ هنقول المنطق يعلمنا تحليل الافكار والاقتناع بها بالادله والبراهين، ومن ثم رفضها او ايه؟ او قبولها. طيب، ذكر مناطق بورتريال ان هناك فن يقود الفكر احسن قياده في معرفه الاشياء. تمام كده. طبعا هو فن المنطق. حل الرؤيه السابقه لتعريف علم المنطق في حدود سطرين. تمام. هنقول ايه؟ هنقول المنطق هو العلم الذي يضع القواعد العامه للتفكير السليم، وبالتالي يحمي الانسان من الوقوع في الزلل او في الخطأ. إذا سافر أحد أقاربك في رحلة وفور وصوله قيل لك أنه وصل بالسلامة، فإنك تلقائيا ستفكر أن قريبك لم يصبه أي أذى، وبذلك تكون قد استخدمت التفكير المنطقي. أنت هنا عملت عملية استدلال. قالوا لك هو وصل بالسلامة، يبقى أنت خلاص هو كده إيه؟ هتستنتج إن هو مفيش حاجة حصلت له. تمام. بيقول لك برهن بمثالين من عندك على استخدامك للتفكير المنطقي. أي مثالين على الاستدلال أو التفكير المنطقي يا ولد؟ هنقول مثلا: رؤيتي للدخان استدل على وجود نار.
يبقى استدل على وجود النار من رؤيتي للدخان. ده اول مثال اهو، رقم واحد، استدل على وجود النار من رؤيتي للدخان. خلاص كده. اتنين، استدل على ان السماء كانت تمطر بسبب رؤيتي لملابس الناس مبتلة والارض مبتلة. تمام. استدل على انني قد نجحت في الامتحان عندما علمت ان جميع طلاب الفصل قد نجحوا. يبقى اي مثالين على الاستدلال او التفكير الايه المنطقي. يقول ديكارت: كل مشكلة قمت بحلها اصبحت قاعدة استعملتها بعد ذلك لحل مشاكل اخرى. كل مشكلة انت حلتها، حل المشاكل ده اسلوب علمي يا اولاد. اسلوب حل المشكله او طريقه حل المشكله ده تفكير علمي، تفكير علمي. تمام كده. طيب بيقول لي ده المثالين من عندك على المقوله السابقه في ضوء دراستك للمنطق في حياتنا اليوميه. يبقى هنا يقصد ايه يا اولاد؟ تنميه الاتجاه الايه؟ النقدي ولا العلمي؟ لا العلمي طبعا. يبقى تنميه الاتجاه الايه؟ الاتجاه العلمي بيتكلم هنا. طب ليه بقى انا قلت الاتجاه العلمي؟ لانه بيكلمني عن حل المشكله، وحل المشكله ده موجود في الاسلوب العلمي او التفكير العلمي. يبقى الاتجاه العلمي. خلاص كده. طيب عايز مثالين على الاتجاه العلمي، هنقول له: توصل الحسن بن الهيثم الى اختراع الكاميرا من خلال التفكير السليم او التفكير السليم او الصحيح او الجيد. تمام كده. طيب مثال اتنين، هنقول: توصل نيوتن الى قوانين الجاذبيه من خلال تفكيره الصحيح. ماشي يا جماعه. مثال كمان: توصل ارشميدس الى قوانين الطفو من خلال التفكير بطريقه منطقيه سليمه. يبقى هنا ده مثال على تنميه الروح الايه؟ الروح العلمي. يبقى تنميه الروح العلمي. طيب يقول العلامه الدكتور محمود قاسم: لست بعيدا عن الحق عندما ارى ان المنطق واساليب التفكير ومناهج البحث هي افضل الوسائل في بناء الصرح العلمي لدينا. استخلص من المقوله السابقه اثنين من فوائد المنطق واهميته. عايز اتنين هنا. بيتكلم هنا عن ايه يا اولاد؟ هنا بيتكلم عن المنطق واساليب التفكير. تمام. ايه هو الاسلوب اللي بنستخدمه في البحث؟ انا بستخدم يا اما اسلوب فلسفي يا اما اسلوب علمي. هو دول موجودين عندنا في اهميه او فوائد المنطق. تنميه الروح العلميه ده الاسلوب العلمي، وتنميه الاتجاه النقدي اللي هو في الاسلوب الفلسفي. يبقى هنا بيتكلم عن حاجتين، بيتكلم عن الاتجاه النقدي، تنميه الروح النقديه. تمام. وكمان تنميه الروح الايه العلميه. هم دول المقصودين في الايه في العباره. ما بقول يستخلص اثنين اهو، عايز اثنين. يبقى تنميه الاتجاه النقدي او الروح النقديه وتنميه الروح العلميه. خلاص كده. طيب عرف كانت المنطق بانه علم القوانين الضروريه للذهن والعقل بوجه عام. عرف المنطق بلغتك الخاصه. انت عايز منك هنا تعريف مقترح لعلم المنطق. تمام. هتقول له علم المنطق هو الدفه، يعني المانجر او الدركسون التي توجه التفكير لتحميه من الزلل، او تحمي الانسان او العقل من الزلل او من الخطأ. تاني، المنطق هو العلم، تمام، او هو الدفة التي توجه التفكير لتحمي الانسان من الزلل او من الخطأ. خلاص. يقوم المنطق بدراسة الأسس والمبادئ التي تمكننا من التمييز بين البراهين الصحيحة والباطلة. طبق بمثال من عندك في ضوء دراستك لإحدى فوائد المنطق في حياتنا اليومية. يبقى التمييز بين البراهين الصحيحة والباطلة يعني قصده الأدلة السليمة والأدلة الفاسدة أو غير السليمة. مثال بسيط جدا: القاضي أو المحامي خلاص عندما يفحص القضية يستطيع التمييز بين الأدلة السليمة التي تدين أو تبرئ المتهم. خلاص. يبقى القاضي من خلال فحصه القضية، تمام، يبحث في الأدلة ويميز بين الأدلة السليمة والأدلة غير الإيه السليمة. تمام كده. احنا خلصنا أسئلة المنطق، تعريف المنطق وأهميته. استودعكم الله، وإن شاء الله نكمل مع بعض. بس يا ريت تدعمونا، محدش ينسى يعمل اشتراك ويعمل لايك ويعلق تعليق جميل على الفيديو عشان نستمر. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.